يسعد أوقاتكم أحلى متابعين. اليوم رح نعمل سوا شاكرية. ما ننسى نعمل لايك وسبسكرايب وتفعلوا زر الجرس ليوصلكم كل شي جديد. مع وصفتنا اليوم رح أعطيكم سر من أسرار مطبخي. نحتاج لوصفتنا اليوم كيلو لبن، نص كيلو من اللحم الشقف أو الموزات حسب المتوفر، كوب من البصل، ورق غار، أنا احتجت معلقة ونص كبيرة من النشا حسب نوع النشا اللي عندك، ملح، فلفل حسب الرغبة، كوبين من البرغل، نص كوب من الشعيرية. حطيت اللحمة بطنجرة الضغط، حطيت عليها مي سخنة لإسلاق. بعد ما غلت عندي المي بدلتها بمي نظيفة، حطيت ورق غار، حطيت البصل، حط ملح وفلفل. هلا بعد ما تغلي المي بتغطى لمدة نص ساعة. طبعا اللي ما متوفر عنده طنجرة الضغط بيقدر يحطه من طنجرة عادية من ساعة ونص لساعتين. هلا هيك تكون استوت معي اللحمة، تقريبا تحمل 30 دقيقة. هلا ببلش بحضر اللبن، بحط اللبن بالطنجرة، بدوب النشا بالمي، بحطه مع اللبن. بشغل النار عليها وببلش تحريك مستمر. طبعا ما بشيل ايدي ابدا عشان ما يفرط معنا اللبن. رح اعطيكم سر من اسرار مطبخي اني بحط معلقتين من حليب البودرة عشان تعطي نكهة كتير طيبة للبن. في سر تاني انه اذا كان عندك اللبن حامض بتضيفيله الحليب السائل عشان تروح طعمة الحموضة. هلا بلش يغلي اللبن، صار فيني اوقف عند التحريك. هلا بضيف اللحمة المسلوقة فوق الشاكرية، تقريبا بتحتاج كوب من مرقة اللحمة. تركت على النار مع اللحمة لمدة 10 دقايق. هلا بحضر البرغل او الرز. البرغل انا حطيت معلقة من السمنة ونص كوب من الشعيرية. هلا بحمص الشعيرية مظبوط، بعدين بضيف فوق البرغل المغسول وبحمصه معه.
هلا بضيف 3 كاسات من المي. كل كاسة برغل بتحتاج كاسة ونص. هلا بضيف الملح حسب الرغبة. هلا بغطيه وبتركه على نار متوسطة تقريبا لمدة نص ساعة بيكون استوى. هيك استوى معي البرغل. هلا صارت جاهزة للتقديم. ألف صحة وهنا لأحلى متابعين. بتمنى ما تنسوا تعملوا لايك وسبسكرايب وتفعلوا زر الجرس ليوصلكم كل شي جديد. إن شاء الله تنال إعجابكم.